يحترق الراوتر قبل لا ينشروهن يا رب. ها محمد، شو كانك خايف؟ انت مو قلت لي انا مجاوب بالامتحان؟ اي يابا، انا مجاوب بالامتحان وحتى بالعطله هم مجاوب، بس الدنيا ما تتامن يا والدي. انا من هسه اريد المعدل، انت تدخل كليه طب وانت تدخل كليه هندسة. إيه لا يابا لا، انا اريد ويا اخوي ما اعوفه. عافية. إيه. عافية عليك، شوف اريد يدخل وياك كليه طب. لا، ابدا اصير فراش يا بالعيادة. شنو وليدي؟ انا بديت اخاف من حكيك. وانا خايف من نعالك. ايه، نزلت النتائج. يا الله. نزلت، ايه. ايه، بشرني. إيه يا رب ولد. يوسف يوسف يوسف. إيه. ايه. إيه. ناجح ابوي ناجح. يا الله. معدل 99، معدل 99، الحمد لله والشكر. عافية وليدي، عافية وليدي، عافية وليدي، رفعت راسي. شوف اخوك، اخوك رفع راسي، انت ايش راح ترفع؟ بكيفك انت اختار الضغط والسكر. إيه لا يابا، احنا هسه خلينا فرحانين بيوسف ونجاح يوسف، ليش احنا نخلي الفرحتين سوا؟ كل واحد يفرح له بوحده. وليدي لا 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 لا، انا اريد افرح بيكم اثنينكم، واهم شيء عندي المعدل. وانا اهم شيء عندي اعصابك. إيه، خل اشوف اسمي، خل اشوف اسمي. امجد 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 امجد. امجد امجد امجد، منو امجد؟ ها، اي امجد، بس كون يطلع ناجح. وليدي شوف اسمك محمد. خوش. محمد. محمد انا، إيه. محمد محمد. محمد محمد. محمد. محمد، اي، ناجح ناجح. يا الله. مبروك ابو جاسم. مبروك. مبروك، خليني اشوف لك المعدل. اي، شوف لي المعدل. هذا محمد جاسم، هذا مو انت. إيه عادي، احنا اثنين محمد، ماكو فرق. شنو ماكو فرق؟ ها. شوف لي اسم اخوك وشوف لي المعدل مالته. بشرفك لا تقراه، بشرفك لا تقراه. ايه. راسب. ها. محمد راسب. إيه عادي، شوف لي المعدل. ولك يا معدل هلي. ها. لا بابا، هن براسب بينكرهن. شنو؟ ولك ليش راسب؟ جاوبني، ليش راسب؟ جالسة تسالني انا، خو بسال هذا ليش ناجح. ولك وانت ليش ناجح؟ شنو ليش ناجح؟